شروط علي النداوي عدم الى زينب بنت رفع الحظر الديوانية. عن المدعو جوني اي. لمدة 10 أيام، عدم دخول بث جوني البصراوي لمدة 15 يوم. اي. حظر المدعوة أم هبة من برامج التواصل الاجتماعي جميعا. ايه. اي. ما انا اروح ارجع لك على الاساس، وين الاساس هو؟ زين؟ القبول بعلي النداوي زوجا صالحا. اي. اي، هاي قرارات مجلس الثورة زين. انت شو تخبطين؟ شو تشربين؟ كلها عندك مهر 10 ملايين. نفذي ثم ناقشي، عود اذا ما عجبك الوقت ذاك قولي انت ما اعطيت فلوس. انا اريدك زين؟ تحط قيده 10 ملايين، عندك مهر 10 ملايين. اي عندي. واريد مشيه. اي عندي، انا اجيب لك السادة النداوات كلهم. اي، بس ال10 ملايين ما ينقص من عندهن، مو تقول الخاطر السادة والخاطر عمام ونزلي لي من عندهن. لا، قلت اول فصل.